بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله جل وعلا: وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. هذه الحشود الهائلة الغاضبة هي رمية الله تبارك وتعالى في هذا العدو القاتل المجرم. أيها الكرام، أيها الحضور، أيها المتضامنون، يا أيتها الشعوب العربية ويا أصحاب الضمائر الحية في هذه الإنسانية، إن هذا الحشد وإن هذا الزحف الشعبي الذي يسألني الكثير من الناس: ما هي أهدافكم؟ فنقول له: إن أهدافنا أوضح من هذه الشمس في رابعة النهار. إن هذا الحراك وهذا الزحف، هذه الجموع، هذه الشعوب، هذه القوافل، هذه الأعداد الهائلة، إنها تعبر عن هدفها الأساسي المحوري المركزي، وهذا الهدف هو أن زمن السكوت قد ولى، وأن زمن التنديد الخطابي والكلمات المنمقة والخطب البلاغية والتنديدات في المنابر والتنديدات في المحافل، الشعوب ينتظرون هذه اللحظة الحاسمة، لحظة الخروج إلى الميدان، لحظة الخروج إلى الميدان. وها هي قافلة الصمود المغاربية تحقق هذا الهدف، وخرجت إلى الميدان، خرجت بكل تنوعاتها وبكل فسيفسائها الفكرية والثقافية، خرجت لغرض واحد وهدف واحد، وهي أن تنقذ أهلنا في غزة وترفع الصوت في الميدان. وقد قطعت كل هذه المسافات البعيدة لكي تصل بإذن الله إلى معبر رفح وتتلمس جراحات أطفالنا. إن الصمت قد ولى، وإن السكوت قد ذهب، وأن رجوع إلى الوراء معناه الخيانة لهذا الشعب الأبي الفلسطيني الذي يدفع ثمن إبائه، ثمن صموده، ثمن تمسكه بقضيته، ثمن تمسكه بأرضه العزيزة الغالية. إن رسالتنا في هذه الوقت